من الرياض، المملكة وصتني، حب خشم الدولة اللي من هنا حبتني، قلت عليها الشحم ورسالتك في متني، خيل العوجة ولد سالم وانا اخو نوره، والله اني لتصيد خشمها واحبه، واتوطى من يسب ترابها واسبه، واحتطب قلبي غلال عيونها واشبه، هذه كويت الفخر والراية المنصورة. المعاجم والجماجم والسهل والشاطي، غنت وعنت ولاها للأمير الساطي، والحكومة مخلصة والشعب ديمقراطي، ومجلس الأمة الصراحة صح فيها الدورة. يا مشكك في ولاء الناس مهلا مهلا، الغلط مال الصديق ولا رفيق ولا أهلا، والجويهل في الكويت اليوم الأكثر جهلا، وانزعل يضرب جبهة راسها الماسورة. عدلوها بدلوها فيها لا فبراير. يا مشكك في ولاء الناس مهلا مهلا، الغلط مال الصديق ولا رفيق ولا أهلا، والجويهل في الكويت اليوم الأكثر جهلا، وانزعل يضرب جبهة راسها الماسورة. عدلوها بدلوها فيها لا فبراير، المشاعر فايرة والشعر دم فاير، وفرد حمزة فيها ذا الليل ثاير. ألا يوم إنا دخلنا في مجال الثورة، الربيع العربي بالمختصر مصخة، كل بدلة ريس فيها بلا فصخة، مير يستاهل رئيس لحيته والصخة، ليش؟ لأن صابعه بالحرمنة مسعورة. هيه علي الطلاق إن الربيع كويس، كل ليلة من سدح له في ضيافة ريس، من يصدق يكسر رقبة الرئيس مليس، ومن توقع تقلب أوراق الحكم عصفورة، كان يا ما كان والعصفورة بتغريدة، حطمت روس على يدين الزمان بعيدة، سيدة سيدة يا دركسون الليالي سيدة، تويتر همزة وصل والفيسبوك اسطورة.